الغراء، عزيز البضعة الزهراء. لنا قد قلتها يوم ابتداء الغيبة الكبرى، بتوقيع أخير منك فيه أحطنا خبرا، بأن ظهورك الميمون بعد الإذن من باريك سوف يكون، وذلك بعد أن تقسو القلوب وبعد طول أمد، وظلم يملأ الدنيا أذاه يصيب كل أحد. ألا إن القلوب قست أيا مولاي، بل وغدت كسم الصخر بل وأشد. وشرطك للظهور بأن سيأتي بعد طول أمد، تحقق بعد أن مرت قرون لا سنين تعد. وهذه الأرض قد ملئت بجور عم كل بلد، فهل آن الأوان لإذن من بك للعباد وعد؟ علينا الأرض من ظلم بها ضاقت بما رحبت، وليل الانتظار قلوبنا من طوله احترقت. فهل قد حان موعد ما به الضعفاء قد بعدت، وشمس العدل تشرق بعد أن عنا قد احتجبت، لتملأ أرضنا عدلا له الدنيا قد افتقدت.